الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهارده هنتكلم في الفيديو ده عن الجزء الثاني من اللينكس. تمام، ايه هي انواع اللينكس وبتتكتب ازاي؟ تمام، تعالوا كده نكمل على اللي احنا كنا واقفين عليه. احنا كنا واقفين ان احنا خلينا اللينك بتاعنا صورة وبيودينا هناك على الموقع اللي احنا عايزينه. طيب، اللي احنا كاتبينه هنا هو مكتوب https www.google.com، يعني لينك كامل، يعني هو رايح لموقع كامل. تمام، فدوت عبارة عن اسمه absolute URL. تمام، هو رايح ليه حاجة تانية، هو ملوش علاقة بالموقع اللي انا فيه اصلا. تمام، في لينك تاني اسمه relative URL. يعني ايه relative؟ يعني هو من اسمه هو ليه علاقة relative، يعني ليه علاقة بالموقع اللي انا فيه. تمام، يعني ايه؟ تعالوا كده عشان نعمل مثال يبقى واضح. نعمل اولا relative، فهو من اسمه ان هو يبقى ليه علاقة بالموقع بتاعنا. تعالوا هنعمل صفحة كده جديدة وهنسميها تيست. تمام، .html، وجواها هنكتب head، نعمل head 1 hello test page ونسيف. تمام، ونروح لصفحة الاندكس بتاعتنا التانية، فهنيجي هنا وهنعمل لينك. تمام، وهنستدعي فيه الصفحة اللي احنا عايزينها، اللي احنا عملناها جديدة دي. احنا فيما بعد هنكتب، يعني هنشرح ازاي بنعمل استدعاء للفايلات، واذا كان الفايل دوت في فولدر تاني او بتاع. هنتكلم برضو في الموضوع ده كله بس في فيديو تاني. تمام، احنا هنا الصفحة دلوقتي جنب الصفحة اهو في نفس المستوى بتاعها، فهنكتب بس اسمها هنا index.html. تمام، وهنكتب هنا سوري، هي رايحة على التست، احنا مودينها على التست، احنا عايزينه يفتح التست. تمام، وهنكتب هنا تيست بيج دوت اللي هيظهر لليوزر، ونعمل سيف ونعمل ريفرش. نغير بس دي لجوجل عشان تبقى الدنيا بس ظريفة شوية، ونعمل ريفرش. نروح بس نعمل له هنا BR عشان ينزل تحت. تمام كده، هنا جوجل وهنا التست بيج. تعالوا كده نضغط عليها اهي، هلو تيست بيج. كده هو راح لنفس الصفحة اللي احنا عاملينها جوه الموقع بتاعنا. فدوت الاولاني ده هو relative URL، والفوق دوت اسمه absolute URL، عشان هو اوريدي بصوا احنا كاتبين موقع يعني لينك كامل. تمام، فهو مش مرتبط اصلا بالموقع بتاعنا، امال اللي تحت هو فعلا مرتبط بالموقع بتاعنا عشان دي صفحه احنا عاملينها اوريدي في الموقع. تمام، فده الفرق بين الابسوليوت URL والريلاتيف URL. تمام تمام. طب افرضوا احنا عايزين ان هو اليوزر مثلا لما يضغط عليها يبعت لنا ميل، بتتعمل ازاي؟ في عندنا ان احنا نعمل ميل، يتبعت لنا ميل ازاي؟ هنعمل برضو href، هنعمل برضو href. تمام، جوه الhref بقى بنقول له ميل تو، انا عايزاك تبعت لي ميل لي، ونعمل كده ونروح كاتبين بقى اللي احنا عايزينه. يعني مثلا هنقول تيست اي حاجه بقى، وهنكتب اي ميل احنا عايزينه. ساعتها هو عايز يتبعت هناك لو احنا مستخدمينه. تمام، فهنكتب هنا مثلا send mail. تمام، ونعمل سيف ونشوف هيظهر لنا عامل ازاي. نعمل برضو BR عشان بس الموضوع يبقى ظريف شويه. تمام، تعالوا كده نضغط على send mail، بعت لي اهو from الميل اللي احنا فاتحينه to التست اهو، ده اللي احنا كتبناه. هنكتب subject عادي ونكتب الرسالة بتاعتنا ونروح عاملين send اهو. تمام، مفيش اي مشكلة خالص وهيتبعت لينا. تمام، يبقى كده لو احنا عايزين نبعت ميل، يعني هو لينك بس هيتبعت لنا في رسالة في ميل. طب احنا عايزين ان اليوزر لما يقف على الميل دوت هو هيعرفه انت هتروح لفين، في حاجة اسمها تايتل.
فتيجوا كده نستخدم اتريبيوت اسمها تايتل، وهنا مثلا هنقول له جو تو جوجل. تعالوا كده نسيف. بس لما هقف عليه اهو انا عرفت ان انت رايح لجوجل، يضغط عليه هيروح موديه لجوجل. تمام تمام. وبكده يبقى الجزء التاني من اللينكس خلص، ويا رب يكون المعلومه وصلت. لو في اي حد عنده جمل ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.